بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته ليوم الدين. يقول تبارك وتعالى: ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ومنهم، هذا قسم آخر من هؤلاء المنافقين الذين عددت هذه سورة براءة أنواعهم، وفصل الله تبارك وتعالى في أخبارهم وصفاتهم وبيان أحوالهم تفصيلا عظيما، حتى أصبحت هذه السورة سماها الصحابة بالفاضحة، وذلك أنها فضحت المنافقين وبينت يعني مخازيهم ونشرتها. منهم من هؤلاء المنافقين من يلمزك في الصدقات. يلمزك، اللمز هو العيب بطريق الإشارة أو بطريق الكلام المختصر. واللمز هنا يلمزون النبي صلوات الله وسلامه عليه في الصدقات، في توزيعه صلى الله عليه وسلم و يعني إعطائه للصدقات، فيتهمون النبي صلى الله عليه وسلم أنه يحابي بعض الناس ويمنع عن بعضهم، أنه لا يقسم بينهم بالسوية والعدل صلوات الله وسلامه عليه. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا. إن أعطاهم النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الصدقات رضوا، أي عن فعل النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يسخطوا ولم يعني قالوا خلاص هذه قسمة عادلة ما دام أنه قد وصلهم يعني من هذه الصدقات. فإن أعطوا منها من الصدقات رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. إن لم يعطيهم النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الصدقات إذا هم يسخطون، يعني عن النبي. والسخط هو يعني الكراهة، هو يعني الاشمئزاز، وهذا أمر عظيم جدا أن يسخطوا فعل النبي صلى الله عليه وسلم وأن يلمزوه صلى الله عليه وسلم في الصدقات، وهو الذي استأمنه الله تبارك وتعالى على وحيه وعلى أن يهدي الناس إلى طريقه، فكيف يطعن في ذمة النبي وفي عقله وفي عدله صلوات الله وسلامه عليه؟ فهذه كبيرة أخرى من كبائر هؤلاء القوم الذين أعمى الله تبارك وتعالى بصيرتهم عن رؤية الحق، فهم منافقون. قال جل وعلا: ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. يعني لو أنهم فعلوا هذا لكان خيرا لهم. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله، رضوا بالذي يؤتيهم الله تبارك وتعالى به ورسوله. وقال آتاهم الله، وذلك أنه ما من أمر إلا هو بقضائه سبحانه وتعالى، فما من خير يأتيهم إلا هو بقضائه جل وعلا. ورسوله، والرسول معطي صلوات الله والسلام عليه، وقد أقامه الله تبارك وتعالى قاسم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أنا قاسم والله يعطي. فالعطاء من الله تبارك وتعالى هو الذي يعطيه وهو الذي يكتبه سبحانه وتعالى، والنبي قاسم صلى الله عليه وسلم يقسم بين
يعني المؤمنين صلوات الله والسلام عليه. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله، حسبنا كافي، يعني يجعلون أن الرب تبارك وتعالى هو الذي يتولى أمرهم وهو يكفيهم سبحانه وتعالى، فهو يعني كاف عبده سبحانه وتعالى، فكل ما يعني أهم العبد هو عند الله تبارك وتعالى وهو يكفي. إذا توجه العبد إلى ربه سبحانه وتعالى فإنه كافيه كل ما أهمه. وقالوا حسبنا الله، فتعلقت قلوبهم بأن الله تبارك وتعالى هو يكفيهم، فلا يتطلعون يعني إلى غير الرب تبارك وتعالى. حسبنا الله، سيؤتينا الله من فضله ورسوله، يعني إن لم يأخذ في هذه المرة فإن الله تبارك وتعالى يعني يتطلع إلى فضل الله تبارك وتعالى يعني في المرات القادمة. سيؤتينا الله من فضله ورسوله، سيؤتينا إن لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم قد أعطانا في هذه المرة فيعطينا يعني في المرة القادمة. هو أن الله تبارك وتعالى يعني هو الذي يكتب الرزق ويكتب الأمر ويرشد رسوله صلوات الله والسلام عليه ويهيئ الأمر، فهذا سبب أن ينالنا الخير من جهة النبي صلى الله عليه وسلم من عطاء النبي صلوات الله والسلام عليه. إنا إلى الله راغبون لا إلى غيره. إنا يعني أن يقولوا هذا، إنا إلى الله لا إلى غيره راغبون، فرغبتنا كلها فيما عند الله تبارك وتعالى. أما أن يكون يعني قلوبهم فقط متطلعة ومتعلقة بما يعطيهم النبي صلى الله عليه وسلم، بهذا الذي يعطيهم النبي، فإن أعطاهم النبي من هذا رضوا عنه، وإن لم يعطيهم سخطوا عليه. ونسأل الرب تبارك وتعالى بأنه هو الذي يقسم الأرزاق ويقدر المقادير، وأن أمر العباد كلها بيده سبحانه وتعالى، وأنه إن شاء أن يعطف ويوجه قلب رسوله إليهم كان، وأن يصرف يعني أعطاء النبي عنهم صرفه، فالأمر كله بيده سبحانه وتعالى. فالله تبارك وتعالى يوجههم أن تكون قلوبهم في كل رغبتها موجهة إلى الله تبارك وتعالى، إنا إلى الله راغبون، وكذلك أن يكون الله تبارك وتعالى هو حسبهم. وقالوا حسبنا الله، ثم يتطلعوا إلى الخير، سيؤتينا الله من فضله ورسوله، إنا إلى الله راغبون لا إلى غيره. فرغبتنا كلها، والرغبة هي إرادة ومحبة الخير أن يأتي يعني في المستقبل إلى الله سبحانه وتعالى. ثم أخبر سبحانه وتعالى بأن هؤلاء الذين يريدون يعني أن يأخذوا من الصدقات وهم أغنياء أنها لا تحل لهم. فالصدقات التي هي الزكاة المفروضة قال جل وعلا إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. إنما بالحصر الصدقات هنا تنصرف هنا إلى الزكاة التي فرضها الله تبارك وتعالى إلى هذه المصارف الثمانية، ويخرج منها بقية يعني أنواع الصدقات التي هي يعني غير المفروضة، فإن هذه الصدقة غير المفروضة لا حرج على إعطائها يعني في هذه المصارف وفي غيرها كذلك، يعني في غير هذه المصارف كذلك لا بأس، ولكن هذه إنما هي الزكاة التي فرضها الله تبارك وتعالى، أمر الله أن توجه إلى هذه المصارف الثمانية. للفقراء، والفقير هو الذي يعني لا دخل له من الرزق، يكفي حاجاته الضرورية والحاجية كذلك، يعني حاجات الإنسان أو ما يحتاجه الإنسان أشياء ضرورة، يعني إن لم يحصل عليه حصل له تلف يعني في الحياة، كالطعام الذي يقيم الأود لا بد منه، واللباس الذي يستر العورة، والمأوى الذي يؤوي يعني الإنسان فلا يكون في العراء. هذه أمور ضرورية
ضرورات إذا ما حصل عليه الإنسان حصل له تلف، ممكن تحصل تلف حياته. ثم في أمور حاجية يحتاجها الإنسان ولكن ليست ضرورة، يعني فقدها إنما يشق على الإنسان وإن كان لا يحصل له يعني تلف بذلك، كبعض أنواع المرافق مثلا في البيت، المركب إذا كان يعني لا بد منه، يعني في حاجة إليه، الخادم، هذه أمور قد تكون من الحاجات. ثم هناك أمور بعد ذلك من التحسينات والتتميمات، وهذه أمور يعني كالتوسع في أنواع الطعام، في الشراب، في اللباس، في غير ذلك، أمور هذه زائدة عن حد الحاجة. فالفقير من يفتقد يعني الضرورات والحاجات، هذا فقير. قيل سمي فقير من يعني الإنسان إذا كسر فقار ظهره فإنه يقعد، فكأنه شبه المحتاج هذا إلى الضرورة كأنه مكسور الظهر ما يقدر أن يقوم، فإن المال قوام للإنسان. والمساكين جمع مسكين، والمسكين هو كالفقير في الحاجة ولكنه متعفف ويظهر يعني العفاف ولا يفطن إليه في الغالب لتعففه عن الناس، فهذا مسكين. وهذا قد يكون حاله أشد من حال الفقير، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الفقير، ليس المسكين الذي ترده التمرة والتمرتان واللقمة واللقمتان، ولكنه الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن له فيتصدق عليه. وقد يسمى المسكين بمن هو أحسن حالا من الفقير في المال، لكنه حاجته ديت هو ظهر عند الناس بأنه مسور، كما في قول الله تبارك وتعالى: وأما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر، فهم يملكون سفينة وسموا مساكين، وذلك أن نقلهم وعملهم في هذه السفينة يظهر أمام الناس أن هذا قد يكون من أهل الغنى والثراء، ولكن عملهم لا يكفي يعني حاجاتهم وضروراتهم. والعاملين عليها، العاملين على هذه الزكاة جباية لها، حفظا لهذا المال، كتابة، فكل ما من شأنه أن يقوم الذين يقومون على الزكاة كتابة وحفظا وجمعا وتوزيعا، فهؤلاء يأخذون يعني رواتبهم ويأخذون من مال الزكاة. والمؤلفة قلوبهم، الذي يراد أن تؤلف قلوبهم، والتأليف هو الجمع والحض، تؤلف قلوبهم يعني على الإسلام. وهؤلاء قد يكونون النبي أرسل هذه لبعض رؤساء القبائل وبعض الناس المطاعين ممن يرجى يعني إسلامهم وقربهم إلى الإسلام، أو هم يعني أسلموا ولكنهم ضعفاء الإيمان، فيراد تثبيت إيمانهم بما يعني يعطوا من هذا المال، كما قال صلى الله عليه وسلم: إني لأعطي الرجل وغيره أحب إلي منه مخافة أن يكبه الله في النار. أن يكبه الله في النار هذا الذي يعطيه، هذا الذي يعطيه النبي صلى الله عليه وسلم، يعطيه لأنه ضعيف الإيمان وضعيف، فيعطيه ليكون هذا تثبيتا له، وإلا مثل هذا يعني لو لم يعطى لا يعني فر وترك الدين. فالذي يؤلف قلبه الإسلام ليكون عزا أو نصرا للإسلام بأن يعطى فيميل قلبه إلى الدين ويثبت، وخاصة إذا كان يعني رجل يعني مطاع في قومه كرؤساء العشائر والقبائل والناس الذين لهم شأن في أقوام. والمؤلفة قلوبهم، وفي الرقاب
جمع رقبة، والرقبة هي العبد. سمي رقبة لأن كأن رقبته يعني موثقة في الرق، أو من باب إطلاق الجزء وإرادة الكل، كما يقال رأس ورقبة. فالرأس ممكن تقال على رؤوس العبيد، يعني أنا عندي 100 رأس من العبيد، أو عندي 100 رأس من الإبل. فالرقبة المقصود فيها العبيد، سواء كانوا ذكورا أو إناثا. والعبد يعطى ليعتق، يشترى مثلا من سيده بالمال ثم يعتق في سبيل الله. وفي الرقاب والغارمين. الغارم هو المدين الذي لا يجد سدادا للدين، وهؤلاء صنفان: إما يستدين لإصلاح ذات البين، يستدين لغيره للخير، وإما يستدين لنفسه. فالذي يستدين للغير الذي هو لإصلاح ذات البين، كما كان الشأن في يعني عند العرب، أنه إذا مثلا هناك قبيلتان متحاربتان ويكون بينهم خصومة ودماء، يأتي أن بعض الناس بالصلح ليصلحوا بينهما، ثم يقول لهذه القبيلة: أنا أتحمل كل يعني قتلاكم، أوادي جميع قتلاكم، ويتحمل قتل الآخرين. فربما خرج القتلى بينهم 10 20 30، وكل قتيل 100 من الإبل، فيكون عليه حمالة كبيرة، يتحمل حمالة كبيرة، يتحمل ألوف من الإبل تكون على ظهره. فهذا يصير غارب، المال الذي عنده لا يكفي لهذه الحمالة التي تحملها، فهذا يعطى من الزكاة، لأن هذه التي تحملها إنما تحملها للغير، وتحملها في أمر حسن وهو إصلاح ذات البين. فمن تحمل حمالة على هذا النحو ولا وفاء من ماله لهذه الحمالة، فيعطى حتى يؤدي ما عليه. وكذلك الغارم لنفسه، كان يكون رجل قد يعني انتكست تجارته وحصلت له مصيبة وعليه ديون للآخرين، وعجز عن أن يسدد هذه الديون، فهذا يعطى من مال الزكاة حتى يسدد دينه. ثم قال جل وعلا: وفي سبيل الله. في سبيل الله الجهاد في سبيل الله. إذا أطلق سبيل الله فالمراد به الجهاد خاصة، سواء كان يعطى في السلاح أو للمقاتلين، فهذا أو في الظهر يعني ما الخيل والركاب، فهذا في سبيل الله. فيكون هناك جزء، هذا جزء أحد هذه المصارف الثمانية تعطى في يعني للجهاد في سبيل الله. وابن السبيل. وابن السبيل هو المسافر المنقطع عن بلده، بلاده بعيدة، وقد ذهبت نفقته، انقطعت يعني زالت منه النفقة، إما ضاعت وإما يعني هلكت وصرفت، وأصبح منقطع، لا هو في بلده وإن كان له مال في بلده، ولا هو يعني عنده غنى وهو في سفره، فهذا ابن السبيل. سمي ابن السبيل لأنه كأنه خلاص هذا ابن الطريق، مو ساكن، ليس ساكنا وليس مقيم، وإنما سائر في الطريق، فهو ابن السبيل. فريضة من الله، قال جل وعلا: فريضة من الله، حال كونها فريضة من الله، فرضها الله تبارك وتعالى. والفرض هو الإيجاب والإثبات، وقولها من الله سبحانه وتعالى يدل على عظم هذا الأمر، وأن الله تبارك وتعالى هو الذي يعني أوجبه وألزمه وفرضه. والله عليم حكيم، عليم بكل الأمور سبحانه وتعالى، حكيم يضع كل أمر في نصابه. هذه الآية بيان لمصارف الزكاة الثمانية، وكذلك هي في سياق الرد على هؤلاء المنافقين، ومنهم أغنياء ولكنهم ذوي نفوس ضعيفة مريضة، يطمعون دائما في أن يعطيهم النبي صلى الله عليه وسلم من المال، وهم يعني ليسوا
ممن يعطى المال، فأخبرهم الله تبارك وتعالى بأن مال الزكاة لا يصرف إلا في هذه الجهة. ثم صنف آخر من أصناف هؤلاء المنافقين، قال جل وعلا: ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. ومنهم الذين يؤذون النبي، الأذى، ويؤذون من يؤذون النبي صلوات الله وسلامه عليه. الأذى هو حصول شيء من الضرر الذي يعني إذا وقع الإنسان يؤلمه ويحزنه ويثقله. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، هو أي النبي صلى الله عليه وسلم أذن، يعني أنه سماع، أو كونه هو أذن حصر يعني صفة النبي بهذه الأمر الجملة كذا هو أذن، يعني أنه ليس هذا النبي إلا أنه فقط سماع. ومعنى سماع يعني أنه مهما قيل له فهو يستمع له ويصدقه، وبالتالي نحن مهما صنعنا من إساءة ثم جئنا إليه واعتذرنا منه فإنه سيصدقنا، فإنه يسمع لنا. أو كذلك هو سماع إذا نقل له ما ينقل من أي أحد فإنه يصدقه ويسمع له، وهذا أولا طعن في عقل النبي صلوات الله وسلامه عليه، شرفه الله تبارك وتعالى وأعلاه، وأنه يسمع ولا يميز يعني الكلام الذي يعطى له، فليس صاحب عقل راجح يعرف يعني مراد المتكلم من كلامه. قال جل وعلا: قل أذن خير لكم، النبي أذن خير لكم، يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. النبي أذن خير، نعم يسمع النبي صلى الله عليه وسلم المؤمنين، ولكن أذن خير لأهل الإيمان، فإن كل ما يطرق سمع النبي صلى الله عليه وسلم يميزه ويفعل الخير صلوات الله وسلامه عليه. فإن سمع من مؤمن اعتذارا دعا له بالخير فيكون هذا خير، استمع له النبي صلى الله عليه وسلم وكان خيرا له. إذا أدلى إلى النبي بأي خبر فإن هذا يكون يعني رد النبي صلى الله عليه وسلم خير على هذا، سمع في نقل له في غيره بشيء فهو يتثبت يعلم هذا الأمر صلوات الله وسلامه عليه، يدعو لصاحبه، ودعاؤه كذلك على الغير هذا إنما هو خير للمؤمنين. قل أذن خير لكم، يؤمن بالله، يؤمن النبي بالله تبارك وتعالى فيصدق أخباره ويؤمن بها صلوات الله وسلامه عليه، ويؤمن للمؤمنين، يؤمن للمؤمنين يصدق المؤمنين. فالمؤمن الذي يعلم النبي يعني إيمانه وصدقه يصدقه ولا يكذب المؤمن، لأن رد خبر الصادق ليس فضلا بل هذا تكذيب. ويؤمن للمؤمنين لأهل الإيمان وأهل الصدق. ورحمة للذين آمنوا منكم، والرسول رحمة للذين آمنوا منكم صلى الله عليه وسلم، رحمة بكل معنى الرحمة، وجوده ودلالته ودعاؤه للمؤمنين وكونه في وسطهم معلما ومؤدبا وداعيا ومرشدا صلوات الله وسلامه عليه. فهو رحمة للذين آمنوا منكم، من آمن به فهو رحمة له صلوات الله وسلامه عليه. والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
هذا تهديد وعيد من الله تبارك وتعالى بأن كل من آذى رسول الله، الذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. أعد الله تبارك وتعالى لهم عذاب أليم، وهذا العذاب المؤلم عذاب النار عياذا بالله. قال جل وعلا: يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. يحلفون بالله لكم، على عادتهم هؤلاء المنافقين كل ما هم يعني أكبر ملجأ يلجؤون إليه أيمانهم الكاذبة، فيحلفون للمؤمنين، يحلفون لهم بالله ليرضوهم، ليرضى عنهم المؤمنون أنهم ما قالوا هذا وقالوا هذا وأنهم مؤمنون بالله وبرسوله، ليرضوكم ليرضوا أهل الإيمان. قال جل وعلا: والله ورسوله حق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. إن كانوا يريدون يعني رضا أحد ينفع هذا الرضا فرضا الله ورضا رسوله، فهذا أعظم النفع. والله ورسوله أحق أن يرضوه، يعني أن يسعوا في رضا الله، في أن يرضى الله عنهم وأن يرضى عنهم رسوله، هذا أولى من أن يسعوا إلى أن يرضى عنهم عموم المؤمنين، فإن عموم المؤمنين مهما كانوا لا رضاهم كرضا الله ورسوله ولا سخطهم كذلك كسخط الله ورسوله. فكان يجب لو كانوا ذوي فطنة وذوي عقل أن يتوجهوا يعني أولا إلى أن يرضوا الله تبارك وتعالى ويرضوا رسوله. قال: والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. وطبعا لن يرضى الله تبارك وتعالى عنهم ورسوله إلا بالإذعان له وطاعته وطاعة رسوله وكف الأذى، بل تقديس النبي صلى الله عليه وسلم وتوقيره وتعزيره، هذا الواجب، ومحبته فوق كل يعني أحد، فهذا الواجب واجب المؤمن نحو النبي صلوات الله والسلام عليه. والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ثم قال جل وعلا: ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. ألم يعلموا، يعني قد علموا، هذا سؤال للتقرير. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله، يحادد الله يعني يحاربه، يكون في حد والرسول في حد، أو يرفع حد سيفه ليحارب الله ورسوله، فهذا يحادد الله ورسوله، يقوم بحده بحديدته ليحارب الله تبارك وتعالى ورسوله، سواء كان هذا الحرب بالسيف أو باللسان. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها، فإن الله تبارك وتعالى قد جعل له نار جهنم خالدا فيها ماكثا فيها مكثا لا انقطاع له ذلك الخزي العظيم. هذا أعظم الخزي. وذكر الله تبارك وتعالى الخزي هنا بالنسبة لهؤلاء المنافقين، وذلك أنهم يعني سيعاملون بنقيض قصدهم، فإنهم أرادوا بكل هذا تغليف أنفسهم بهذه الأيمان الكاذبة والحلف وكذا أن يرضى عنهم وأن يظهروا أمام أهل الإيمان بأنهم مؤمنون وأنهم مع النبي وأنهم من أهل الإسلام، ثم يوم القيامة تنكشف حقيقته ويعرف أن هؤلاء كانوا كاذبين وأن النار هي مثواهم، فيكون هذا الخزي العظيم، يخزون خزيا عظيما، وذلك بأن تظهر حقيقتهم أمام الجميع ويمقتهم الكل وينظر إليهم الجميع بعين الاحتقار والاستخارة. هؤلاء الذين كانوا معنا وكانوا يقولون بأن نحن مؤمنون وكانوا يحلفون الأيمان الكاذبة، انظر كيف كان مصيرهم في نهاية المطاف. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم، هذا تهديد من الله وعيد، خالدا فيها باقيا فيها وقال انقطاع فيه ذلك الخزي العظيم. نسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى ألا يجعلنا كذلك. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب
أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.